Plaisir. الجمهور كان زوين، c'était nombreux، كاينين اللي عارفين الغنيات، والرباط راه عزيز عليا. انا كبرت فيها فاش كنت صغير، تولدت في كازا ولكن كبرت في حي الفاتح، حي الرياض، فاش مازال ما كان والو. و c'est un grand plaisir زعما نجي نغني لهذا الشعب الزوين. الا حنا ما درناش شكون اللي يديرو؟ انا كبرت في كندا، خدمت في فرنسا، في ميريكان وداك الشيء، وكل واحد كيدير داك الشيء ديالو. ها العوازه عندهم ديال الميريكان عندهم الراب، les latinos عندهم الريغيتون، كل واحد عنده ديالو. حنا كنبقاو نتبعوا في بنادم. خصنا حتى حنا نفتخروا بالموسيقى ديالنا، والموسيقى ديالنا زوينة بزاف. وعرفتي غير بالطرب المغربي يمكن لي ندير 15 carrières، فهمتي؟ Donc pour moi c'était naturel. الاغنية ديالك الاخيرة دارت ال buzz، شنو شفناش معاك شي حد؟ Faut demander aux organisateurs, faut mettre plus de moyens باش نجيبوا كاع الشيء. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في la chaîne YouTube وتبارطاجيو la vidéo مع صحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي. ما تنسوش ديروا j'aime وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا.